انت ما سمعتيش شي حد وجده اللي راه شوف اختي فنيده، ما كاين ما نخبي عليك. ناصر البارح راه جاني باغي يطرطق وياكل جنابو. مالو مسكين؟ اختي ملي سولته قال لي مخاصم مع جحا، الحق ما بغاش يقول لي علاش. اللي باغي يفقسني ويغددني هاد الرجال عندنا مالهم ديما مناقبين بحال الدجاج. ترى ما بقيتش فاهماهم، مرة صحاب مرة عديان، يتعلموا غير من الدراري الصغار. شوف تبارك الله حمزة وعثمان ما عمري شفتهم كيدابزوا. هادو هما الدراري الصغار يعلموا الكبار. لا الا عرفتي اش غديري اختي فنيده؟ انت من جهتك دوي مع جحا، وانا من جهتي غادي ندوي مع ناصر ونحاولوا نصالحوهم. واخا اختي نحاولوا. الله يهديهم. امين. وانا الحبيبة ديالي غادا نوض نمشي ليعود يجي ناصر من الجنان ويلقى ما ياكل، راه باقا ما درت حتى حاجة. واخا ما تغبريش عليا. لا يا الحبيبة ديالي، مرة مرة نطلع عليك. الله. واحد السلام عليكم. واش الشيخ دا؟ انا خويا غادا نوجدو لك دابا، راه عرفت راسي تعطلت. سيري الله يرضي عليك. شكون عطاك هذيك التفاحة؟ تغديت مع حمزة وعطاني عمي شحال. عطاني عمك شحال؟ ياك قلت لك ما باقيش تصيفط عند شحال. ويلي يا ناصر، وصافي انت تخاصمتي مع شحال، بغيتي تخاصمني مع فنيده جارتي وصاحبتي. شوف شحال من عام وحنا ساكنين حداهم عمرهم ما اداونا. عرفتي اش غدير؟ سير تصالح مع جحا ودير عقل بحال عقل ولدك. حمد بركة، يلا كليتي وحده. هذه هي الاخرى. نوض هذيك عطيها المرزوق، سير. شحال؟ كيفاش نديها المرزوق؟ وهذه حيده امي باش تجلس مراتي تحيد تفاحة لولدك تعطيها الحمار. فاني الحمار ما ياكلش تفاح، حنا ناكلوا التفاح وهو مسكين حيت بك ما كيتكلمش. بغيتي تسكن ولا؟ اعطيه المرزوق التفاحة. جحا مالك مع ناصر؟ ناصر ما ماليش معاه، هو راه غضبان عليك. يغضب الا كانت كلمة الحق تغضبو يغضب، خليه يغضب. وين على الشيطان؟ انت مول العقل زعما، راه هو جارنا زعما، دير على حساب الجوره وعلى حساب داك الوليدات الصغار اللي ما كيتفارقوش. عفاني الله يهديك، انا راه ديما كندير على حساب الجوره، وانا ثقي بيا عمري ما نبدا نظلم شي واحد. والله يهديك. فنيده باش تبقاي على خاطرك، انا راه واخا هكاك راه نيتي حسنه وقلبي مزيان، واخا هو اللي ظالم، انا لالا غادي نمشي حتى لعندو غادي نطلب منه المسامحة على وجه هذوك الوليدات وعلى الجوره والطعام اللي مشاركين، راه هو الخطا. ايوا صافي صافي، عرفتي غتكون انت هو الرابح وانت هو الكبير، غتكون مرة عليك مرة عليه، والمسامح كريم. ما كاين باس. بسم الله خويا شيخ. بسم الله سيدي. عقل ناصر على الخير، انا جيت عندك برجليا باش انا نتسامح معك، وعقل رغم انك انت اللي خاطئ ماشي انا. سيدي عفى الله وعما سلف. ما كاين حتى مشكل سيدي، هذاك راه غير الشيطان وصافي. لا هاد الشيطان هاد المرة والحرام، هو الشيطان راه كيدخل بين الجلد والحرام الا ما حضاش معاه بنادم، ولكن هاد المرة غير يبان لي جي غنهز عصا وغتجري على بابه. الله خويا ناصر، بغيتيني في شي حاجة، بغيتي تقضي شي حاجة، انا موجود ما تحشمش. الله يجازيك بخير اخويا شحال. انا راه بعت الغلة ديال الزيتون ديالي لواحد السيد وخصني نوصلها. الا جات على خاطرك جيب معاك الحمار ديالك وجي عاوني. ما كاين حتى مشكل اسيدي، انا وحماري مرزوق راه الاشاره، حنا كلنا وحيده. الحمد لله اخويا، هذا هو المضمون فيك. بسم الله، والله الا مزيان. لا لا صافي. ناصر. حمدان زيد. لا بسم الله. والله الا لا مزيانه لقيتكم بجوج. خويا ناصر، خويا جحا، بغيت الحمار ديالك اخويا ناصر، والحمار ديالك اخويا جحا، عندي شي زرابي وشي توابات بغيت نهزم عليهم. لا اخويا ما يمكنش، الحمير ما مساليينش. انت كتشوف الناس لا خصنا نوصلوها لمولاها، ما يمكنش لينا. اش قلتي اخويا جحا؟ السي حمدان واش كلام واحد راه قاله خويا ناصر؟ واش كي غندير بلاتي، كي غنديروا حنا لهاد الحمير نقسموهم على جوج؟ والسيد ياك السيد زربان بسلعته باغي. ايه اخويا جحا وجلاخه، عرفتي الا ما وصلتش لينا ما الله يلعن. هزهم على كتافو مالك. عزيز عليكم الحلوة ديال الصين وديال الهند؟ ها؟ عرفتي اش غادي دير؟ غتجيب لي الحماره ديال باك وانت جيب لي الحمار ديال باك. حلوة واخ. يلا يلا. لا خويا شحال غير خليها، اذا فيها شي حبات ماشي هما هذوك. الله يهديك يا ناصر، انت الله يهديك. الزيتون راه كيتباع جملة ماشي بالحبه. لا لا لا، هذا السيد هذا داير معاه، نعطيه زيتون مزيان، ما بغيتش نخلط ليه داك الحبات الخايبين. السيد داير معاه تعطيه زيتون مزيان، وانا اللي جارك وحبيبك وقريب لك، الزيتون اللي خديت من عندك كله نصو محروق ونصو لاوي. اخويا شحال ما تسالني المرة الجاية ان شاء الله غير نعطيك من الزيتون اللي كناكل منه انايا. صافي؟ تعالى يا سيدي. جا فين هما الدراري؟ راهم تيلعبوا بعضياتهم. اش من كيلعبوا؟ وقتوا الحس. حمزة عثمان مشاو هذا. عرفتي جحا فاق اليوم بكري، قال لك شنو ما شنو غيمشي يعاون ناصر. هذاك الشيء اللي تخليتهم جوج معاونين بحال الخوت، هذا كيهز والاخر يحط. انا بان ليا كان خصهم غير السبه، طايبين غير هضرنا معاهم وما يتصالحوا. والله ما كذبتي فيها يا اختي فنيده، ناصر اليوم راه يحلف ليا ويعاود، قال لي الا ما قدرت شي حاجة قبل ما نحضر فيها خويا جحا. يا اختي تقول لك خوت كيهضروا بحال بحال، حتى جحا قال لي فوقاش ما طلب مني ناصر شي حاجة انا موجود. وتانا قال لي عمرني ما باقي ندير شي حاجة ولا نحط فيها اليد الا ما درت اليد مع خويا جحا. يوم ماذا بينا غيكملهم بعقلهم يديروها بحال الدراري ولاو ما يتفارقوش بحال الخوت. الله ودي يا اختي فنيده. شوفي كي جات غزاله تبارك الله. كي ترجع تعاوني اخويا. يا اخويا ما نعاونك ما تعاوني، بارك عليك. الحمير ما كاينينش. واش انا حكم عليا الله بحمل الاثقال ولا هادشي كله تصارى ديالك ديال ولدك؟ اخويا راه ما مدسروش، راه حتى ولدك راه معاه. لا سيدي راه مدسرو، وهنا كيبان ليا. ما عزيزاش عليك مسعوده. كيفاش ما عزيزش عليا مسعوده؟ كون كانت عزيز عليك كاع ما تعطي ليه بخي تخليه يمشي يتكرفس عليها. عمرني انا ما عطيت مسعوده لعثمان كاع. شو انا ولدي كيعيا معايا باش ياخذ المرزوق غير يتسارى به شوية، ما كنبغيش نخليه. وانا عمرني خليته انا. الرزيد كلوا الحلوى، كلوا كلوا. كلوا الحلوى. اها. حشوماش عليك تضحك على الدراري. انت راجل انت. انا حمزة عقل على هادشي. عقل على هادشي، عقل على هادشي تنجيلك. انت ماشي راجل. والله انت ما راجل. انت ما راجلش. والله الا لا راجل. كيفاش راجل؟ كيفاش راجل؟ انت راجل تضحك على الدراري. جيتي عندنا قلتي لنا الحمير، قلنا لك ودي راه مشغولين باغيين نوصلوا السلعة للسيد الزيتون زربان عليها السي ناصر مسكين، تخلينا كنتمحنوا بالخيش ديال ما الزيتون. حشمتيش، ما حشمتي، ما راعيتي، ما حتى حاجة، ديتي الدراري تكرفستي هكا على الحمير الدراري. انا ما انت والله ما راجل انت. انا لا انا لا راه غير هذاك. اش غير؟ غير اش؟ ديال الجوره. حيد علينا هادشي، يلا حيد علينا هادشي. يلا بدات خويا. يلا حيد اسيدي. حيد يلا، هزو على ظهرك ولا كتافك ولا دبر راسك. حيد يلا خوي، خوي علينا هادشي، يلا حيد هذاك الشيء، يلا حيد حيد حيد.